في إطار الأسبوع الوطني للوقاية، نظم المركز الاستشفائي الجامعي عبد القادر حساني بولاية بلعباس نظم فعاليات لتوعية المواطن والطاقم الطبي من أجل الحفاظ على النظافة ومحاربة الآفات الاجتماعية. التغطية لزميلة بسمة الأمل بوتنزال. اليوم راهم دايرين حمله للتوعية ضد الامراض والاوبئه الموجودة هنايا في المحيط تاعنا، وان شاء الله الكل يجوا يستفادوا من هذه الحملة باش يتوعوا، باش الشعب يعرف الامراض هذه والاوبئه والاخطار اللي قد تمسه هو، تمس العائلة تاعه. Bon، حنايا جينا نشوفوا هذه الحملة التحسيسيه تاع الوقاية وتعلمنا ودينا بزاف افكار. مثلا حنايا موظفي الصحة بس زعما نسحقوها في ال domaine تاعنا باش نوعوا الناس. ما راني خدام في ال pédiatrie، نوعي هادو تاع كلب باز يجي عاد كلب ولا حاجة كيما نعطوهم الناس، نعطوهم les idées، نوعوا الناس.